السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. حبايب، اليوم جبت لكم برنامج كلش حلو، طبعا انا صممته من تصميمي، فراح اراويكم البرنامج وراح تستفادون منه كثير. راح ادخل على الملفات، طبعا هاي تصميم تطبيقات هذا البرنامج، طبعا لازم من تصميم، فما راح احذفته لان انا اصلا مثلته، فراح اراويكم البرنامج. ندخل على البرنامج، مصمم البرنامج طبعا مجنون زماني. فهاي الشغلات اللي تحتاجونها، الاسماء، مثلا تكتب اسم معين وتريد تخلي له هذا الشيء، ماشي. كانت بحضان. فهواي شغلات بهذا البرنامج كلش حلو، يعني اللي يحبون الاسماء المزخرفة على الويتشات فيستخدمون هاي الشغلات الموجودة. هاي شغلات كلش حلوة. نزلت منك اتذكر، نزلت بحضاني، اتذكر نزلت بحضاني. ما تقدر تنسى صدقني، ومو سهلة بغيري تبدلني، زعلني شقد ما تزعلني، لحظة ما هاي شغلات هواي يعني. ما تقدر تنسى صدقني. المهم فراح اخلي لكم رابط هذا البرنامج اسفل الفيديو. حبايب قلبي، لا تنسون اللايك والاشتراك.